السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم جيمر جاتكم custom map جديد. ديس اسمه، هاي اسمه وراي. Disarm the bomb، disarm the bomb اللي هو. طيب طبعا انتوا عارفين كيف ال English تاعي انه ممتاز، مبدع بال English انا. طيب احكي لك مرحب فيك في ال custom، اسم ال map. هذا صاحب ال map هون بحكي لك ال rules، قواعد مهمتك انك كيف تعرف كيف تعطل القنبلة، blah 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 blah. تلعب على game mode 2. انت بحكي لك شخص رائع، cool ما cool guy او girl. طيب في 10 مراحل او 10 غرف انك تعطل فيها القنبلة. هاي شكل القنبلة بتكون. طبعا كاتب له لما جيت انزل ال map كاتب انه اول room راح تكون اسهل room، وهون عنده اليوتيوبر المفضلين عنده. انا ما بعرفهم الصراحة يعني. طيب هون اذا ما كنت انت مش شايف القنبلة بتعمل restart، او اللي هي لازم تلعب على 1.8 بس، مش 1.81. طيب اول واحدة هتكون سهلة، حكى نعمل restart. طيب اتوقع لازم نصلح ال redstone، اتوقع هيك وصلناها. نعمل هيك، اي okay اول غرفة انتهت. نشوف الثانية، restart. Okay okay في لوحات 1 4 8 5، شوف غاد 2 3 6 ما في، 9 ما في. طيب شوف هاي وهاي غلط. لا بسرعة بسرعة بسرعة، مش ضايل وقت. Okay انفجرت، نرجع restart. 1 2 3 بسرعة بسرعة، 4 5 6 7، فيش 7، نحط محل 8، وهون 9. Okay غلط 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 غلط، aim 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 aim, aim. بسرعة وين، بسرعة بسرعة بسرعة. Okay انفجرت. Okay طبعا انا ما اتوقع اني راح العب بالحلقة هاي، او انا بلعب كلها بنفس اليوم، وراح اقطعها لقسمين، part 1 part 2، part 1 part 2 راح العب. طيب 1 2 3 4 5 6. طب احنا هون حطينا ايه، هون نغير هاي. يا الله اعمل restart بسرعة بسرعة، خليك سريع يا ابني سريع. طب هون هاي، اوه 2 3 6. Okay هل فعلناها؟ أول شي لازم تطلع اشي زي اللي طلع بالاول room زي هاي. انفجرت انفجرت. Okay طيب بشوف شو الحل بالضبط يعني وبرجع. لحظة شباب. Okay back شباب، عرفت الحل. لازم يكون نرتب الالوان مش على حسب اللي عندنا هون تحت، انه 1 2 3 4. في لل wool Minecraft له ID، كل لون له ID. على سبيل المثال ال orange رقمه 1، لازم احط رقم 1 وزي هيك. بس انا طبعا مش حافظهم، في موقع فتحته بيعطيك ال ID تاع ال wool، يعني orange 1، شايف pink، لا مش pink، لون شبيه ال purple او البنفسجي. يعني ال orange، light blue رقم 3، yellow رقم 4، green رقم 5، pink رقم 6، gray 7، light gray 8، cyan 9، purple 10، blue 11، brown 12 13 ال green. في green 2، green بيجي على dark و green على light يعني فاتح. في عندك red 14، black 15. ماشي، نشوف الالوان اللي عندنا، عشان هيك كان في ناقص بالارقام. زي ما تلاحظوا كان في على مثلا 8 ناقص من عندنا، 8 وال7 على المتوقع. ماشي، خلينا نبلش من اول وجديد. Green رقم 1. ايش في عندنا كمان بسرعة؟ الاثنين، هذا اللون. 2 2 2، بسرعة بسرعة يا ابني. 2، ايش 3؟ Blue، blue 3 و4 yellow. 4 4 4، مش ضايع الوقت. 4 yellow. Okay متنا. الأربعة yellow و green فاتح 5 و pink 6، pink 6. Okay هدول خلينا نحفظهم. Green فاتح، green فاتح 5 و pink 6. ماشي خلينا نحفظ هدول. Okay green pink yellow، green green pink orange، orange yellow، وهون كان yellow pink. نشوف 6، 6 pink. Okay 6 pink. Okay راح نموت. Okay 6 pink. على يا الله. طب خلينا نشوف ارقام هدول نحفظهم. Green، green 5، orange yellow، orange شو هذا الرقم؟ 4، orange yellow، وشو الرقم؟ 8، 8 اللي هو light gray. Okay يعني green gray orange yellow. خلينا نشوف. Okay خطأ خطأ، هاي بنقيمها. Green light orange yellow، وهون okay مش راح نفوز شكلنا. 9 و6، 9 cyan و6 pink، 9 cyan و6 pink. نجرب هدول عشوائي يا الله. Okay نشوف اخر لونين ايش حاطينهم بالاكواد بال ID. يا ربي. ضايل عندنا 2 و3. 2 راح يكون okay زي البنفسجي بيجي، والتلات light blue، light blue يعني light blue، light blue واللي تقريبا جاي على بنفسجي، light blue هون بنفسجي و light blue، بنفسجي light blue. نحفظ هدول. Okay cyan pink، green light gray orange yellow. نبلش green light gray orange yellow، وهون cyan pink، هذا وهذا على ما اتوقع. Okay حلينا الغرفة رقم 2، نلتقى الغرفة رقم 3، room 3. Okay عندنا في هون لوحات white X O X X X O، وايش هاي؟ Polished، polished. Okay وعندنا plain. على ما اظن هدول المربعات زي هيك المكعبات هدول، وال red. خلينا نشوف، نبلش red، red X فوق O، وفي عندنا هون كمان واحدة اللي هي بتيجي هون، ال white واحدة فوق تاني تحت، طيب ضل اخر ثنتين، خلينا نشوفهم هون. okay خلص. okay موتنا. هل في لهم اكواد برضه هدول؟ ID؟ لا. يا الله يا رب. طيب okay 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 فهمت. هدول ال O 3 O فيه، على ما اللي بيجي مكعبات زي هيك، ما بيجوا انه جايين على 4. اوه محلانا وانا ميت هون. okay okay هلا فهمتها. ايه طبعا ال white white واحدة فوق تاني تحت اخر اشي. وفي عنا ال red واحدة في الوسط، ايوه هاي بتيجي هون والتاني فوق. okay خلينا نحفظهم هدول، ابيض احمر. okay احمر هون، ابيض فوق، ابيض تحت مثلا. okay خلينا نشوف شو في عنا وين. هون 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 في شيء. ها okay اتوقع هاي هون هاي هون هاي هون. فتحنا احنا ال room، حسيت انه فتحت، ممكن انفتحت. احمر ابيض احمر احمر. okay نعمل زي قبل شوي. اتوقع انه فتحت، انا حسيت انه فتحت بس. okay نسيتهم نسيتهم نسيتهم، راح نموت حنموت. نسيت هو كانت هاي، نسيتهم. okay okay متنا متنا. okay ال red الاحمر، red red واحدة هون واحدة هون red. okay okay استنى، white واحدة تحت. طب okay red واحدة هون واحدة فوق، ال red هون وفوق ال red. ال red هون وفوق، white واحدة هون واحدة هون. ال red وين قرأناها؟ red هيها، تيجي واحدة هون واحدة فوق، وهاي واحدة هون واحدة هون. طيب خطأ، خلينا نحط هاي هون هون. okay فتحت. wow ام الحظ. طيب room رقم 4 حمستني. start. ايش اسوي يا ابني؟ هاي اقرأ الكتاب. okay make a chest and remake it safe. okay بحكي لي اعمل ender chest اللي هو chest، ender chest، مش ender chest، chest، ونغير اسمه بهاي ال anvil ل safe. اول واحدة حنموت طبعا. يلا okay لهلا مش ميت انا. اوه لهالدرجة. okay كل سريعين. طيب يلا يلا. okay اجى شوية drop. طيب بسرعة نعمل هيك، ننزل هاي، حط حط. okay نحطها safe. safe هيك كانت مكتوبة. okay اعطانا اياها، خلينا نحطها نغش. safe. okay فيش معي level. okay نعمل restart، حط crafting table. okay بسرعة يا ابني. هاي okay ايه safe. عيد، لازم نكون سريعين. اسرع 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 بسرعة. بسرعة. okay رقم 3 هون. save save save. يا الله خلينا نكون اسرع، لازم نكون سريعين كتير، لازم نكون عندنا سرعة. okay okay بسرعة، متنا. save. ياهو روح رقم 3. يا الله طلعت هي هون وين؟ okay بسرعة. okay اسرع اسرع، لازم نكون سريعين كتير. okay save.